Hi guys، كيفكم؟ اليوم حنروح على راس الخيمة، هيك نغير جو ونروح على البحر. ما بعرف الصراحة إذا نروح على البحر أو لا، المهم بس حنتسلى. هلا الساعة 11، يا 11 أو يمكن 10، ما بعرف الصراحة. المهم شمس كتير فما أقدر أفتح عيوني، فما عم أقدر أشوف الكاميرا، بس ال outfit يجنن. بعد فرجيكم outfit، بدي أورجيني إياه. كويس. Okay guys، ويلا بينا. هلا نحن بالطريق. حضرت هذا. قتلوني قتلوني يا مال، قالوا واحد زيدي وشحال خدت انا غرامة رميتني للعداية حكيت عن غرامة. Okay guys، هلا وصلنا. طبعا المكان كتير حلو، حفرجيكم اياه، كتير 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 حلو guys. هاي الفنة كتير حلو. وهلا وصلنا طبعا طريق ساعتين، يعني هلا براس الخيمة وجينا على منتجع، منتجع اسمه ما بعرف، ما له ظابطة هي بعرف. هذا يحيى طبعا. شوفوا المكان محلاه، كتير حلو المكان. البحر في سفينات، في شغلات وفي عملات وعملات وشغلات وشغلات وعملات. Okay كويس، كتير حلو المكان، هاي خيالي انا. طبعا guys كتير هوا عن جد وبرد كتير. Okay guys، وهي المكان الثاني، بس من كتر الهوا مش بتعرفوا. شوفوا ما احلاه، في مسبح guys، وفي مسبح ثاني، وفي قعدة. محتارين نقعد هنيك عن البحر بس ما صورت لكم، او هون على المسبح. Okay كتير حلو guys. هلا احنا قعدنا، المهم ما علينا. قعدنا هون وقررنا نقعد. جيت على الفيارة هون، اسمها فيارة ما بعرف. المهم مشان ما يجي علي الشمس وانا عم بصور لكم. المهم في كتير هوا guys، شوفوا شوفوا guys، في كتير هوا حرفيا، وكتير برد. فمنحين نلبس outfit شوي. شعري منكوش بعرف من الهوا، والله انا مالي علاقة، كنت مبسوطة وريبطة وكان perfect، بس خلص. Okay guys، بدك خارج عملنا فوق guys. طبعا خايفة اطب. شوفوا guys، اكتبوا لي اسم الكم، انه مو انتم متابعيني، بدي اسم. Wow شكلي كتير حلو، لا تنسوا تشتركوا بالقناة. تعالوا شوف كيف حننزل. Guys والله اللعبة حلوة. هاي عمر، كيفك عمر؟ يحيى يحيى تعال تعال، احنا نلعب بالالعاب هون guys، نلعب بالالعاب. يلا بينا. Hi شوفوا طلعنا وصرت تحت. Okay قررنا نلعب بها. كثير حلو. يحيى هيك وانا هيك. رجعنا على البيت وشعري منكوش، طبعا اكلنا وبس هيك. هذا كان فيديو اليوم، لا تنسوا تحطوا like واشتراك وتفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل جديد انا بنزله. ما عليكم من شعري وبس، bye.